حاشا نعمة ربي، دايرت لي بطاطا فايده بشوية بصل ودايرت لي سلاطه. هذا شكون ياكلها، انت ولا انا ولا نعطوه للبز؟ راكي تخوني طوماطيس ولا كي تسال فيا يا كاني نصرف. دايرت لي كرعين تاع بقري، هيا الرحمة على بابا، كرعين تاع بقري. شكون راه ياكل كرعين تاع بقري اليوم؟ الناس تضرب الكفاتي، تضرب الدجاج farci، تضربوا les gratins، الشهيات الطيبات. حنبوك غنم ناكل انا حشيش نعاود، ما على باليش نضرب انا كرعين تاع البقري. لا حول ولا قوه، هذه حاله. مع الشيطان تقي مولاك راجل. الحاجة الاولى هذه نعمه ربي، والحاجة الزوجة ياك انت راك تصرف ماشي انا، انت اللي جبتهم. هادو انا جبتهم؟ واه انت جبتهم الله وشريتهم. يهديك، راك انا جبتهم. علاش نسيت نفكرك؟ مي كانوا في خاطرك وكنت تهضر عليهم وكنت متشهيهم، ولا غير خرجت كليت مع صحابك برا ça y est عمرت كرشك، ça y est بانولك بلي مشي مليح. صح معليش، ما ناكلهمش اليوم، خلي تا الغدوه ناكلهم رباني.